خلونا سوا نحضر أطيب ميني تشيز كيك كتير لذيذة وطيبة. عملناها بالفرن. حبيت بس أرجيكن قوامها كيف بتجنن وكتير كتير لذيذة. خلونا نحضرها بطريقة ولا أسهل من هيك. تابعوني للآخر لتعرفوا كيف عملنا شكلها للتشيز كيك صغير وبهيدا الشكل الغير شكل. تابعوني لتعرفوا سرها. اول شي عندي هون 6 بسكوتات دايجستيف. الدايجستيف كتير بتعطي طعم طيب للتشيز كيك. رح حطهم بالبلندر ورح اطحنهم ناعم كتير على الاخر مثل التشيز كيك العادية. رح اطحنهم ومن بعدها منشوف كيف رح نكفي. هلأ من بعد ما طحناهم وصاروا عنا بهيدا الشكل، عندي هون زبدة سايحة. أكيد كل المقادير رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. رح ضيف الزبدة عليها ورح أرجع شغل المكنة لحتى تنخلط الزبدة منيح مع البسكوت. من بعد ما فرمنا البسكوت وخلطناه مع الزبدة بهيدا الشكل، هلأ عندي هون صينية حاطة فيها اوراق الكب كيك. رح اخد من خليط البسكوت بهيدا الشكل ورح احط الورق الكب كيك مقدار حوالي المعلقة. وهون بقى بتتحكموا بسماكة البسكوت مثل ما انتو بتحبوا، تكتروا او تقللوا، هيدي صارت حسب الرغبة. رح احط انا لحتى اخلص كل الكمية بهيدا الشكل. هلا بطرف المعلقة بهيدا الشكل رح اكبس البسكوت كتير منيح بهيدا الشكل. رح اكبسهم كلياتهم لحتى تاخد شكل الورقة الكب كيك بهيدا الشكل. هلا من بعد ما خلصناهن رح احطها بالبراد لحتى تمسك حالها منيح عبال ما نحضر خلطة التشيز كيك سوا. هلا لنحضر خليط التشيز كيك رح اخد اي جاط. عندي هون 10 قطع اي نوع جبنة كريمي، بس يفضل انه ما تكون مملحة. اي نوع عندكن اياه. واذا ما عندكن مربعات عندكن اياها مثل الفيلادلفيا، فيكن تزينوا حوالي 180 جرام او 10 قطع مثل ما حطينا بهيدا الشكل. هلا رح نخفقهم هول لحتى يصيروا معنا ناعمين على الاخر. وطبعا الجبنة لازم تكون بحرارة الغرفة، ما المطلوب تكون باردة لأنها حتعذبنا. هلأ من بعد ما صاروا عنا بهيدا الشكل رح ضيف عليهم السكر ورح كمل خفق مرة جديدة. هلأ رح ضيف البيض ورح ضيف معها كمان رشة صغيرة من بودرة الفانيليا بهيدا الشكل، تعطيها نكهة كتير طيبة. هلأ رح ارجع كفي خفق لحتى يختلطوا كل هالمكونات مع بعض. هلأ رح ضيف الطحين ورح كمل خفق بس مجرد ليختلطوا معنا. واخر شي رح ضيف اللبنة، او اذا ما عندكم لبنة فيكم تستعملوا ساور كريم تعطي نفس النتيجة. بس اللبنة بحس انه متوفرة بالبيوت اكتر من الساور كريم، فما بحاجة تتكلفوا. اذا عندكم لبنة بالبيت حتعطينا نفس النتيجة. ونحن قبل حضرنا تشيز كيك واستعملنا فيها اللبنة. اذا بعد ما شفتوها رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف. هلا رح كفي تحريك بس مجرد ليختلطوا مع بعض ورح وقف، ما رح اخلط كتير.
هيك بيكون خليط التشيز كيك صار عنا جاهز. رح حطه على جنب ورح ظهر الصينية اللي حطيناها بالبراد لحتى تتماسك، ورح بلش اسكب من خليط التشيز كيك اللي حضرناه سوا. رح عبي كل الفراغات ورح حاول اقسم كل هالكمية على كل الكب كيكس يلي موجودين يلي هن البسكوت بهاي الشكل. طبعا الكمية فيكن تطفحوها على الاخر وفيكن تحطوا نصها، هيدا كلياته حسب انتو شو بتحبوا. انا رح حاول قد ما فيي اقسمن على كل الوراق يلي محضرينها سوا. هلا الميني تشيز كيك صاروا جاهزين يفوتوا معنا على الفرن. رح حطهم لمدة 15 دقيقة بفرن حامي على درجة حرارة حوالي 160، ومن بعدها منشوف كيف رح نقدمهم سوا. من بعد ربع ساعة أو 15 دقيقة بالفرن طلعوا وصاروا عنا بهيدا الشكل. هلا رح اتركهم ليبردوا على الآخر. رح ارجع احطهم بالبراد حتى يسقعوا، لأنه ما فينا نشيل هيدي الورقة عنهم إلا لما يكونوا مسقعين على الآخر. هلا من بعد ما سقعوا على الآخر حبيت أجيكم بس كيف بسهولة رح تقدر تطلع الورقة عنا. شايفين؟ رح ازيح هاي شوي ورح اخد اي صحن ورح احط فيها الميني تشيز كيك. حبيت بس ارجيكم كيف بتطلع، بتجنن وبتبيض الوجه للضيافة، بتجنن. مثل ما شايفين عم تنقام معنا بسهولة لاني سقعتها قبل ما اشيل الورقة عنا. شوفوا بس، شايفين السماكة يلي نحنا منحبها. هلا هيدي التشيز كيك فينا نقدمها هيك وفينا نحط عليها اي نوع فواكه. هلا انا هون حبيت حط عليها شوية مربى توت. اي نوع مربى فيكن تحطوا عليها، او حتى فيكن تحطوا عليها اي نوع فواكه انتو بتحبوه، ما في مشكلة. يلي بتحبوه فيكن تحطوا عليه. حتى فيكن تقدموها سادة، في ناس بحبوها سكرها يكون خفيف كمان، ما في مشكلة. انا حبيت حطها لان المربى التوت بيعطيها لون حلو. حبيت زينها هيك بشكل لطيف. وهيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت. اطيب ميني تشيز كيك حضرناها بالبيت بطريقة كتير سهلة. كتير بنصحكم تجربوا هالنوع من الحلويات، بتبيض الوجه وكتير كتير طيبة. بتمنى اذا حبيتوا الفيديو لليوم وبعد ما اشتركتوا بالشانل يا ريت تعملوا سبسكرايب ولايك، واذا عندكم اي تعليق كتير بهمني اعرفه، وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.